في عباد الله. مش خوف الله. كتقول لك بانك عنده الحق العربي يمشي يدعي بان مازال على الذمة ديالو. أكيد. مع رجال. اكيد، غدا ان شاء الله غنصور. سيبي مرت اخوك في حالها، سيبي مرت، بحكي تفتحيش ثمك بكلمه. سيبي مرت اخوك في حالها، ترى هي لا طايقة اخوك ولا طايقتك ولا طايقة عيلتكم فردا فردا، اقسم بالله. ما يعني اذا بتضلكم تضغطوا عليها كمان شوي احتمال تنفجر فيكم كلياتكم وتروح فيكم مؤبد. تقعد تقولها انا اخوي اخوي، ما هو اخوي قرد يسحبك انت واخوك. هادشي والاثنين المتتبعين ديالي، الاثنين ان شاء الله غندفع الشكاية الاثنين. هذه كي خدمتي معكم من طبيعة الحال، والله ما نزقلها، والله ما نزقلها حتى هي براسها، حيت هي الاولى اللي خرجت، هي الاولى انها خرجت كتبين الاعراض ديالنا وانها ورات صيغانها في اليوتيوب وهي مازال على الذمة الرجل. قبل ما تتكلم على البنت اللي هي على الذمة ديال ولدك، شوف تبارك الله كيفاش جالسة محجبة مأدبة وسط من الناس ودايرين بها العيالات، ماشي في جنابها الرجال. اما نتوما راه كتصوروا عراضكم وشرفكم لليوتيوب كيشوفوه العالم، وهاد اللي كتقول عليه راجلها راه ها هو كيصور اختو، هاز كاميرتو وكيصور اختو. بلاتي بلاتي، هادشي راه الا قليل، هادشي راه غير شوية، بلاتي انا غنوريكم مازال العطيعطي. قبل الفقيه ما تشرك فمك في بنات الناس وعراضهم اللي تبارك الله شريفات وعفيفات ومحصنات، وشو البنت كي جالسة بالاداب، ما تطير من المقله، ما تشبع بنادم هضره، ما تحنقص في الهضرة وقلة الحيا والهضره ديال المشرملين. شفتي؟ شوف بنتك قبل ما تهضر على بنات الناس، شوف كيهضر قال لك الشرف ديالنا. ترى كدور تصورها بعيالاتك باش بغيتي تاكل طرفه الخبز غا بعيالاتك، وجبتي لولدك تا هو مرا باش تصور بها، وانت باقي ما موجدينش ليها حتى البيت النعاس فين تنعس، ومزروب على العرس. امتى دير العرس؟ امتى دير العرس؟ ما حدها شاخده، مزروب باش دير العرس خلاص باش تدخل الفلوس. انت بنتك ها هي، شي بنتك قاشوشه فين مصور كتماكي، وفين هي؟ فين الحيا وفين الدين هنايا؟ فين الدين وفينك وبين اش بينك وبين الدين؟ غير الخير والاحسان. كتهضر على هذيك البنت مسكينه اللي بغيتي تحقرها، ولكن مني وقفوا لك المغاربة، مني وقفوا لك المغاربة وليتي تبكي. وفين البكا النهار الاول اللي خرجتي كتقول له واخا ينوض با من القبر ما ترجعي عندي، وولدك يتهدد عليها وانت تهدد عليها وتركلو تركلو. ما قلتو راه البنت كتوحم، خليها تمشي مع با واحد اليومين وعاود نعاودو نقادو الخواطر. لا خوتي، شوف انا ضد التنمر بصفة عامة، انا ما نبغيهش هذوك بحال ما كان يطو داكشي ديال الله، داك الغلط وداكشي ديال الله، واخا حتى هما ما تيسوش، هما رجعوا البنت حمقى. صراحة والله الا هما اللي ظالمين اخوتي، والله الا هما اللي ظالمين. راكم ما خرجوش مشكلهم اليوتيوب، كانوا غيحبس داكشي مشاكلهم غيحلوهم بيناتهم. كنخلي واحد اليومين تبرد الامور ونمشيو ندقوا باب ديال الناس ولا نصيفطوا ناس ولا نهضروا بيناتنا، المهم غيحلوا الموضوع. ماشي خرجتي يا صاحبي بال live جاعر وكشاكشك مكشكشين، انت تسب ولدك يسب، وانت اللي كتهضر على العرض والشرف وبان البنت داخله جالسة معاه. انت شكون هذاك السيد اللي جزائري ولا ما نعرف اللي يضل جالس عندك في الدار؟ شكون هو هذاك؟ كيجيكم من دمكم من لحمكم، علاش كتدخلوا تجلسوا وسط بنتك ووسط مرتك؟ وانت علاش كتصور بنتك ومرتك وعراضك؟ فرحه فضحت عراضنا، قال لك ترى فضح عراضك من نهار دخلتي اليوتيوب للدار عندك كتصور حياتك كلها، كتصور مرتك وتصور بنتك وفرحان على الادسنس، راه من تماك فضحتي عراضك، من تماك وليتي كتاكل تتاكل تتاكل بالحم بنتك ومرتك، وزدتي تا مرت ولدك تا هي دخلتيها للمعمعه. اخوتي بالنسبة للراجل ما تهضروش عليه، داك باقي ما مفطومش، باقي ولد امو باقي ما فاطماش، حتى نهار تفطمو ديك الساعة يقدر يترجل. اما دابا حاليا راه باقي باه اللي كيصرف عليه وامو كتردعو البزوله. اما الرضا بزاف، هادشي ما عنده حتى علاقة بالرضا. الرضا كاين بوحدو، الرضا ديال والديك بوحدو، الرضا ديال الزوجة ديالك بوحدو. الا بغيتي التقار مع والديك غتعزل، سوا هاد المراة سوا وحده اخرى. انا نقول لك بلا ما تظلم شي وحده اخرى تجيبها حتى هي. تنوجدو انا وياها الفطور، شحال من غاجا ولا عندنا يشوفونا في هاد العواجه، تا سمعت تقول طيبة جلا. اجي بغيتك السي طيب، لا بلا ما تخرج، اجي انا بغيتك نهضر والله معاك. الا خرج نمشي نتقدم. لا، ملي كان خارج قال له، قال لي ما عرفتش لمن عيط العربي، قال له اجي سي طيب انا جيت ندي بنتي. هاك قال قال له نجي انا ندي جيت بنتي. ندي بنتي. قالوا ليش ديها؟ قال لها نديها تبدل اجواد. نديها تبدل. لا، عندك الحق تديها. نديها هذا. داك السي ما كاين. تقول لها في ال live هذه راه. ها انتوما خوتي دابا كيعترفوا على راسهم براسهم. الناس جاو مأدبين، وما قالت لك جات ساكته وباها جا ساكت، كيسحبهم جايين عندهم يشوفوهم جايين على الصبيح زعما، كون راه جلسوا يدفلوا. الساعة الراجل قال لي اجي يا سي الطيب، ما توجد لا فطور لا والو، ما تسخر ما والو، راه حنا جيت ندي بنتي. علاش غدي بنتك؟ نديها تروح شوية تبدل الاجواء، السيدة في الوحم ومخربق عليها كل شيء مخربق عليها، نديها تبدل الجو شوية. فين هاد الشي هنايا اللي يستاهل هاد المهرجان وهاد المسرحية اللي داروا كاملة؟ شنو هنا اللي كيستاهل؟ شنو هنا اللي كيستاهل اخوتي؟ بنادم علاش خرج في هاد ال live هذا وتيتحلف انا غندير ليه وغنخرج وغنفضحها وغنشوهها، ولا قالت وغنقول، ولا قالت راه كدابه، ولا ضبه من القبر تمشي مرا نضرب امها بمرا، والهضره والسبان ومن المعيور وقلة الاداب، خرجوا ليها طاي طاي. علاش حديتي بنتك؟ خليو البنت كيف ما قلت يومين ترتاح في دارهم، ديك الساعة حلوا الموضوع. خرجوا وما خرجوش، ما تكافاوش ب live، ما تكافاوش بجوج، ما تكافاوش بثلاثة، والبنت ما كاينش حسها مسكينه مشات لدارهم على اساس غير تيدير ليها ربي تاويل ديال الخير. تا نوضوا هما الحرب. وشوفوا اخوتي باش تعرفوا راه بنادم الله سبحانه وتعالى ما تيبغيش الظلم، ونلقاو الحرب غير مع صحاب les commentaires وصحاب التعاليق، يعني à part باقي ما بداوش صحاب القنوات هنايا، لقاو الحرب والقتال غير مع صحاب les commentaires وحلو معاهم لدرجة مبقاوش يقدروا يقراو التعاليق. باش تعرفوا ان البنت مسكينه ربي وقف معاها، والله ربي. عاد دابا ناضوا القنوات حيت انت ما سكتيش الطيب. انا نحط لكم واحد الهضرة كيفاش كيتهدد على ديك البنت، تهدد وتهدد، عرفتي زعما فرعن عليها، فرعن عليها كيصحابلو والديها دراوش وهي درويشه، غادي يركب ويدلي رجليه وغيحقر علينا بالقانون وغندمكم تبوسوا الرجلين. كي علاش غيبوسوا الرجلين؟ غيقولوا لي علاش؟ على ولدو الشمور اللي كيعطيه فلوس القهوة، علاش غيبوسوا الرجلين؟ يلا عطيونا غير شي نقطة يا خوتي اللي غيجيو اللي غيحتاجوا يجيو يبوسوا عليها الرجلين، على الكويان اللي طبع البنت لحمها. شوفوا خوتي الحقره راه هو اللي حقر، طيب حقر بزاف، وهما كلهم ناضوا ال live الاول. ديتي بنتك تنوض اللوسه العجوزة البوات الخوت، كل شيء سب وكل شيء عاير وكل شيء. اللي قلبوا علينا حسبي الله. غنجبدوا الخابيه من الكاع ديالها، غنجبدوه لها نحطوها حسبي الله. الخابيه من التحت غنلحسوها ونحطوها لكم قدامكم. كتاب الله اللي حطت عليها يده. والله ما نرحمك. مش فيك. والله ما نرحمك. على بابا وجدك. اقسم بالله ما نرحمك. وإلا ما وليتش تركعوا على الصباط وكتقولوا لي يا ليتني لو ارجع ثاني انا اعمل صالحا ونتصدق، ولا ما بقيتش كتقولها هكا كما كيقول الكافر يوم القيامة. حديث الرسول صلى الله عليه وسلم في النساء قال: ما أكرمهن إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم. إنسان normalement ديما يكرم مرته، ديما الإكرام هو الإكرام، الإكرام واجب على الرجل. سمعتوا خوتي الاسلوب كيفاش كيهضر مع ديك البنت؟ سمعتوا كيفاش الوقاحة باش كيهضر؟ الانسان الجاهل هو هذاك، لان ماشي الامي، الانسان الجاهل ما عارفش الردهات المحاكم اللي غادي ليها والباب اللي غادي ليه، كاع ما عارفوش كيسوا. ها كيف ما كتشوفوا خوتي راه باقي لحد الساعة البنت ما خرجت بعيب، ما خرجت بعار، لا هي ولا والديها ولا عائلتها ما خرجوش بالعيب، لان داكشي اللي كامل اللي كيقولوه دابا لحد الساعة راه حنا شفناه بعينينا وهاجموهم الناس عليه قبل ما يخرج اليوتيوب، قبل ما تخرج لا يسرى تقولوا ولا اختها ولا حتى شي واحد هاجموا. وبالنسبة للناس اللي كيقول لك ايه ها هي بانت على حقيقتها، راه دارت هادشي غير باش دير قناة. واش بانت لكم اخوتي دابا ديك البنت حال ديالها التحرميات وديال الشيطان باش دير قناة؟ من حقها دير قناة، عرفتي المصاريف راه عندها دابا مسكينه، راه دابا ها هما خدامين بها ماشي مشكل، ولكن هي ما ديرش قناة، ياك هي ما ديرش قناة، تبقى جالسة والمحامين يخلصهم باها اللي عساس مسكين، هو اللي يخلص لها المحامين والمصاريف ديال المحاكم والطلوع والهبوط والحماله داكشي اللي في كرشها. هي ما ديرش قناة، تبقى جالسة وهما خدامين بها مطلعين بها اللايفات صباح وعشية. ما نكونوش عاوتاني حقارين، ما نكونوش عاوتاني نجيو على البنادم اللي ضعيف نعفطوا عليه برجلينا. ما نعفطوش على بنادم اللي ضعيف برجلينا. من حق البنت دير قناة باش تدافع على راسها. ودابا هي دخلوها لواحد المعمعة اللي مسكينه ما كانوش معولين عليها لا هي ولا باها النهار الاول من جاو يجوجوا الدري. اما هو الطيب اللي بين على نيته ديال السوء، يعني باش يخرج بنادم النهار الاول يفضح حتى خرجتي عطيتيهم ها شنو واقع ليا في داري وها شنو عندي، يلا ارا برع هضروا وقولوا اللي عندكم. انت اللي خرجتي وسخك، انت اللي خرجتيه للقنوات والناس والمنتقدين يديروا فيك ما بغاو. كل نهار الاول سترتي على امورك ما كان حتى شي واحد غيجيب لك خبار وغتفاريها في الخفاء. انت عاجبك الادسنس بغيتي تطلعوا على المشاكل ديالك، ايوا دابا القى هز دابا ما عندك ما تدمع، دمعوك خليهم عندك. واخا ينوض دابا باك من القبر ما يفككش من هاد الحريره ما يفككش من هاد الحريره يا سي الطيب. دابا واخا ينوض باك من القبر دابا ديال بصح ما يفككش من هاد المعمعة اللي خشيتي فيها راسك. كنتي مستور وفضحتي راسك.